مساء الخير، معاكم أمين الداري. هنبتدي نيو ريدنج من فيكسد انكم، برنامج سي اف اي بالعربي. برنامج سي اف اي بالعربي هو فيديو سيريس المفروض بيكفر السي اف اي كريكولم، سبونسر من السي اف اي سوسايتي. احنا في ريدنج المفروض 55 اللي هو Understanding Fixed Income Risk and Return. ده هتلاقيه بورت 2 المفروض من الريدنج دي. وهنبتدي بحاجة اسمها الديوريشن. ايه فكرة الديوريشن؟ اللي احنا المرة اللي فاتت اتكلمنا على حاجة اسمها الانترست ريت ريسك، وقلنا الانترست ريت ريسك هو تشير لمدى العلاقة العكسية اللي ما بين البوند برايس والماركت ريت. بعد كده عرفنا تاني الانترست ريت ريسك، وقلنا الانترست ريت ريسك هي بتشير لمدى السنسيتيفيتي او الحساسية اللي بتحصل لسعر السند في الماركت نتيجة لتغير سعر الفايدة في السوق. فانت زي مثلا لو عندك سندين، واحد بتاع مثلا او سي اي والتاني بتاع مثلا غبور. السندين دول كان سعرهم المفروض 1000 جنيه. الواي تي ام مثلا لما زاد في الماركت ب 1%، لقيت ان لما الواي تي ام يزيد سعر البوند يقل، فلقيت ان البوند بتاعت او سي اي سعرها قل بقى ب 990، والبوند بتاعت غبور قلت بقى ب 920. معنى كده ان السنسيتيفيتي جوه غبور اكبر من السنسيتيفيتي جوه السند بتاع او سي اي. هم جم قالوا لك بقى عايزين نخترع حاجه، الحاجه دي هي اللي بتروح تمجر او بتقيس مدى السنسيتيفيتي اللي بتحصل لسعر البوند نتيجه لتغير سعر الفايده في الماركت. الحاجه دي بقى اسمها الديوريشن. بس لما جم اخترعوا الديوريشن اخترعوها على مراحل. اول تعريف عندنا للديوريشن هو اسمه الماكولاي ديوريشن. يعني ايه الماكولاي ديوريشن؟ الماكولاي ديوريشن ده ان الديلر في الديلينج روم في البنك لما بيروح يشتري السند بيبقى عايز يعرف في الايشوز، بيبقى عايز يعرف دلوقتي هو المفروض امتى يحقق بريك ايفن من السند ده. يعني بمعنى صح بالعربي كده، امتى يعمل لها باي باك. يعني ايه باي باك؟ يعني امتى هيبريك ايفن او امتى هيبقى البريزنت فاليو بتاع الكاش ان قد الكاش اوت. بس علشان امتى تعرف احسن وقت تتخلص فيه من السند ده عشان تحقق منه بريك ايفن او تكفر الكوست بتاعه، ده بنحسب له حاجه اسمها الماكولاي ديوريشن. فتخيل انت اشتريت بوند مثلا، ركز معاك في الاكزامبل ده كده، ان البوند دي البار فاليو بتاعها مثلا 1000، والكوبن ريت مثلا 10%، وعمر السند ده 3 سنين. معنى كده ان السند ده المفروض هيوزع عليك 300 و1000. فاول حاجه علشان تحسب الماكولاي ديوريشن، اول حاجه هتحسبها البريزنت فاليو بتاع البوند بالايكويشن بتاعتنا الطبيعيه المانيوال. فهتقول 100 على 1 بلس مثلا الواي تي ام ب 10% اول بار 1، وال100 بتاعت تاني سنه هتعملها اول بار 2، وال1100 البار بلس اخر كوبن اول بار 3. يطلع سعر البوند ده ب 1000 جنيه. يقول لك طيب انا عايز احسب كل كاش فلو لوحده يساوي بريزنت فاليو كام. فهمسك الكاش فلو بتاع اول سنه، فيطلع مثلا البريزنت فاليو بتاع اول كاش فلو مثلا طلع مثلا 90 جنيه، والبريزنت فاليو بتاع تاني كاش فلو اللي هو ال 100 على 1 بلس 10% اول بار 2 طلع البريزنت فاليو بتاعه 80، وال 1100 على 1 بلس 10% اول بار 3 طلع البريزنت فاليو بتاعه مثلا 900. قال لك طب انا عايز اعرف دلوقتي كل بريزنت فاليو يمثل كام في المية من البوند برايس. يبقى كده عايز يجيب الويتس، الوزن بتاع كل كاش فلو. فهيقسم ال 90 على سعر السند اللي هو ال 1000، وال 80 برضه على ال 1000، وال 900 على ال 1000. معنى كده ان الاول كاش فلو يمثل من البوند برايس 10%، والتاني كاش فلو يمثل من البوند برايس 8، واخر كاش فلو يمثل من البوند برايس 82%. قال لك طب انا عايز اعرف هو ال 10% الويت بتاع اول سنه ده هغطيه كمان قد ايه. تقدر تقول ان 10% من الكاش فلو بتاع البوند هتغطيها كمان سنه من النهارده، يبقى تضربها في واحد. و8% من الكاش فلو بتاع البوند هتغطيها كمان سنتين، اضربها في 2. و82% من الكاش فلو بتاع البوند هتغطيه في ثالث سنه، فهتضربه في 3. فيطلع لك الماكولاي ديوريشن ب 2.7 years. يعني ايه 2.7 years؟ يعني تقدر تقول ان انت السند اللي انت شاريه at day zero اللي عمره 3 سنين اللي بيوزع كوبن 100 والديسكاونت ريت بتاعه 10%، احسن وقت تتخلص فيه من السند ده كمان سنتين و7 شهور. كمان سنتين و7 شهور انت ولا كسبان ولا خسران، انت هتبريك ايفن. هتبريك ايفن ايه؟ البيرشيس برايس، السعر اللي انت شاري بيه تكلفه السند اللي هي ال 1000 جنيه اللي حسبناها في الاول. يبقى الراجل الديلر اللي جوه الديلينج روم او الفيكسد انكم ديلر في شركه البروكر
بيحسب الماكولاي ديوريشن عشان يشوف امتى هيبريك ايفن. يعني ايه امتى هيبريك ايفن؟ يعني امتى يكيد بمعنى اصح. فعشان كده بيقول لك تعريف الماكولاي ديوريشن هو الويتد افريج اوف ذا نمبر اوف ييرز. ليه ويتد افريج؟ لان انا جبت الويت بتاع كل كاش فلو. نمبر اوف ييرز ان انا مسكت كل ويت وضربته في السنه اللي هيخش فيها جيبي. فبيقول لك the weighted average of the number of years until each of the bond promised cash flow to be paid، لحد ما كل الكاش فلو بتاع البوند يدفع. دي فكره الماكولاي ديوريشن. بس اتضح ان عيب الماكولاي ديوريشن في حاجتين، ان هي نمبر 1 بتجنور بتاسيوم ان سعر الفايده في الماركت ثابت. فعلا هو بياسيوم ان الواي تي ام زي المثال اللي بتاعنا ده اللي هو ال 5%، هو بياسيوم ان ال 5% دي ثابته عمرها ما هتتغير، وده ما ينفعش. وتاني عيب فيها ان هي بتجنور الايفكت بتاع الامبيدد اوبشن، يعني بتتجاهل اثر الكول والبوت. معنى كده ان السند ده اللي عمره 3 سنين مثلا او عمره سنتين زي ما نقول هنا، ممكن يحصل له كول باك في السنه الثانيه. يبقى اذا لو حصل له كول باك في السنه الثانيه، فالكاش فلو بتاع السنه الثانيه ده مش هيخش لك، هيخش لك مكانه حاجه اسمها الكول برايس اللي احنا حسبناها في الريدنج اللي فاتت. فبالتالي الرقم اللي هتطلعه 2.7 ده مش هيبقى اكريت في حاله ان يحصل لها كول باك لو فيها كول اوبشن، او في حاله ان يحصل لها بوت باك لو فيها بوت اوبشن. هي دي عيوب الماكولاي ديوريشن. قال لك طب تعالى نخترع حاجه اسمها الموديفايد ديوريشن بقى. بس الموديفايد ديوريشن دي تاني نوع من انواع الديوريشن. موديفايد ديوريشن هو جت تعالج عيب من عيوب الماكولاي، ان كان في عيب في الماكولاي ان هو بيأسيوم ان سعر الفايده ثابت. ابتدى الموديفايد يستخدم فاريبل ديسكاونت ريت، بس هو ستيل في نفس العيب ان بتجاهل اثر الكول والبوت. فلما جم اخترعوا الموديفايد ديوريشن، الموديفايد ديوريشن بقى ان الديلر عرف خلاص هو هيبريك ايفن امتى، كمان سنتين و7 شهور. طب عايز يعرف بقى لكل 1% تغير في الماركت ريت هيسمع في البوند برايس بكام في المية. اللي هيجاوبك على السؤال ده هو الموديفايد ديوريشن. يبقى الموديفايد ديوريشن تقدر تقول هي البيتا بتاعت البوند. يعني ايه البيتا بتاعت البوند اللي انت هتشوفها في البورتفوليو؟ يعني بيقول لك لكل 1% تغير في الواي تي ام بتاع السند ده هيسمع كام في المية في سعر السند. ده اللي بيأثر فيه بقى حاجتين، الماتيريتي والكوبن. طول ما الماتيريتي بتاعته طويله طول ما هتلاقي السنسيتيفيتي عاليه، وطول ما الكوبن بتاعه رقم صغير طول ما هتلاقي السنسيتيفيتي برضه عاليه. بس علشان الموديفايد ديوريشن عالج عيب من عيوب الماكولاي، اللي هو الماكولاي كان بيفترض ان سعر الفايده الواي تي ام ثابت، فابتدى ان الموديفايد هو برضه ياخد الماكولاي الرقم اللي احنا طلعناه في الاكزامبل في سلايد نمبر 3 وقسمه على الكرنت واي تي ام بتاع البوند، فطلعت 1.8. يعني ايه 1.8؟ يعني كل 1% تغير في الماركت ريت هيسمع في سعر السند 1.8%. دي فكره الموديفايد ديوريشن. طيب الديلينج روم بقى ازاي بيحسب الموديفايد ديوريشن؟ الراجل الديلر بعد ما حسب الماكولاي ديوريشن وامتى هيعرف يبريك ايفن في انهي سنه وانهي شهر، عايز يحسب الموديفايد. بس علشان الراجل الديلر يحسب الموديفايد ديوريشن هو بيعمل اسامبشن بحاجه اسمها بارلل شيفت. يعني ايه بارلل شيفت؟ يعني مثلا يجي يقول لك انت شاري سند الكرنت واي تي ام بتاعه 6%، ده الكرنت. هيطلع الواي تي ام بتاع السند 100 بيزس بوينت فوق، يعني بدل ما 6% هيدخل واي تي ام ب7 ويحسب برايس. لما الواي تي ام يزيد البرايس هيقل، وينزل الواي تي ام 100 بيزس بوينت برضه فيخليه ب 5%. يبقى اذا هو اول حاجه عملها مسك الكرنت واي تي ام بتاع البوند وشاف لو الواي تي ام زاد ب 100 بيزس بوينت 1% هيحسب برايس، وهيقلله ب 1% ويحسب برايس. ويبتدي يشوف بقى يقول البي ماينس ده سعر البوند لما يزيد. طب هي ماينس ليه؟ لان لما سعر الفايده يقل سعر البوند يزيد، يبقى الماينس دي هي كنايه عن الانترست ريت لما تقل فسعر البوند هيزيد. ماينس البي بلس ده سعر البوند لما يقل. ايه ده؟ طب هو بلس ليه؟ لان البلس دي هي كنايه برضو للانترست ريت. طيب بعد كده يضربها في 2 في البي نوت في اللي تشينج في الواي تي ام. هو بيعمل ايه هنا؟ هو هنا تقدر تقول ان هو بيقارن البرايس انكريز والبرايس ديكريز اكوردنج للكرنت برايس بتاع البوند. اكوردنج للكرنت برايس بتاع البوند
اللي هو سعرها دلوقتي. زي ما تيجي تقول لي كده على فكره انت لو رحت اشتريت مثلا سهم حديد عز، احتمال تروح تبيعه 8 جنيه، واحتمال تروح تبيعه مثلا ب 12 جنيه. اقول لك طب هو سعره كام النهارده؟ تقول لي اه سوري هو سعره النهارده 9 جنيه. يبقى السهم ده لو اشتريته ب9 ممكن تخسر فيه جنيه وممكن تكسب فيه 3 جنيه. يبقى انت بتقارن ال8 وال12 according للكارنت برايس اللي هو الكام؟ ال9. فانت هنا برضو بتقارن ما بين البرايس انكريز والبرايس ديكريز بس according للكارنت برايس بتاع البوند. هو في هنا ناقص بس بي نوت. ليه ضربها في 2؟ عشان يجيب افريج للبرايس انكريز والبرايس ديكريز. واللي تشينج في الواي تي ام ده هو ده البارل شيفت اللي انت بتعمله. بس خلي بالك السيناريو ده هو بيتغير كل شويه، عشان كده اداره الماركت ريسك بعد الديفالويشن هو بيفضل يشوف لو التشينج في الماركت ريت زاد عن 1% كمان. يعني زي ما حصل عندنا كده لما حصل الديفالويشن الواي تي ام زاد اراوند يعني 3%، مش 1% كمان. فانت بتفضل تعمل سيناريو بواحد، بتعمل سيناريو ب 2%، بتعمل سيناريو ب 3%. ليه السيناريوز دي بتعملها؟ عشان تشوف لكل تغير في الماركت ريت بيسمع في سعر البوند بكام في المية. فلو طلع الابروكسيمت موديفايد ديوريشن هنا عندك مثلا 13، معنى كده لكل 1% تغير في سعر الفايدة في الماركت طالع نازل هيسمع في سعر البوند ب 13%. بس بتجيبها باسامبشن السيم سايز. يعني ايه سيم سايز؟ يعني بارل شيفت، بتطلع الواي تي ام وتنزله بنفس البيزس بوينت. فجي حسبها لك هنا. هي دي فكره اللي انا كنت برسمها لك في السلايدز اللي قبليها نمبر 6، ان هو عمل لك هنا البرايس وعمل لك هنا الواي تي ام. فبيرسم لك كارنت واي تي ام ده اللي انت شاري بيه ب 6%، بيطلعها 100 بيزس بوينت اب وبينزلها 100 بيزس بوينت داون، ويحسب هنا برايس ويحسب هنا برايس، بس قائمه على البارل شيفت. مديك هنا اكزامبل ممكن نشوفه مع بعض. بيقول لك assuming ان انت عندك بوند مثلا عمرها 20 سنه، بتوزع كوبون 5% annual pay، بتتريد at par، يبقى ده اسمه البي نوت، ده الكارنت برايس. احسب لي الابروكسيمت موديفايد ديوريشن بيزد اون تشينج ان ييلد فور 25 بيزس بوينت. بص هنا ما قالكش الواي تي ام زاد ولا قل، هو قال لك تشينج يعني بارل شيفت. يعني الراجل الديلر هيطلع الواي تي ام 1.4% فوق و0.4% تحت ويحسب برايس. فهو هنا هيحسب اول حاجه الواي تي ام، هو مش محتاج يحسبه لان البوند اوريدي بتتريد بالبار. فاذا البوند بتتريد بالبار يبقى اكيد هتلاقي الكوبون قد الواي تي ام بتاعك. يبقى الواي تي ام بتاعك هو المفروض ب 5%. مره هتنزله بربع في المية فهتدخله ب 4.75، ومره هتطلعه بربع في المية فهتدخله ب5 وربع. مره تحسب هنا برايس ديكريز ب 969 وهتحسب برايس انكريز ب 1031، وهتفضل تقارن البرايس انكريز والبرايس ديكريز بس اكوردنج للكارنت برايس بتاع البوند اللي هو ال1000. فطلع هنا المفروض ال approximate modified duration ب 12.46%. يبقى الراجل الديلر ده هو عارف ان لكل 1% تغير في الماركت ريت اب وداون هينزل سعر البوند تقريبا ب 12.46%، دي طالع نازل. الجزئيه دي هي very important concept ان انت تعرفه عن البوندز. هنا بيقول لك ان الموديفايد ديوريشن هي linear. يعني ايه linear؟ linear يعني straight line. يعني ايه؟ يعني البرسنتج برايس انكريز هي البرسنتج برايس ديكريز، دي معنى اللينير. وكمان شويه في الريدنج دي برضو 55 بس بورت 3 هنشوف ان البرايس ديكريز مش هو البرايس ديكريز بسبب وجود حاجه اسمها الكونفكستي، بس دي لسه هنشوفها قدام. بس معنى اللينير ان هو قال لك ان البرسنتج برايس انكريز هو الديكريز. وممكن اوريها لك برضو في بيج 7. عايز يقول لك ان سعر البوند لما يقل بنفس البرسنتج لما سعر البوند يزيد، لان العلاقه هي علاقه ستريت لاين، وده اللي هنشوف ان ده مش صح. طيب جه اخر نوع من انواع الديوريشن اسمه الافكتيف ديوريشن. فكره الماكولاي ديوريشن كان جواها عيبين، انها بتاسيوم سعر الفايده ثابت وبتتجاهل اثر الكول والبوت. جه الموديفايد ديوريشن ابتدى يحل لك مشكله الديسكاونت ريت الثابت، بس ستيل لسه في عيب
الكول والبوت. جه بقى الافكتيف ديوريشن حل لك مشكله الامبيدد اوبشنز. فتقدر تقول ان الافكتيف ديوريشن هي بنستخدمها بس للبونز والامبيدد اوبشنز. يعني ايه بقى؟ قانون الافكتيف ديوريشن هو الموديفايد بالظبط، بس الاختلاف في حاجه اسمها الكيرف. يعني ايه؟ تقدر تقول ان الموديفايد ديوريشن هو البي ماينس بي بلس على 2 بي نوت دلتا ار. تعال نتخيل ان السند ده بتاع حديد عز مثلا، واجي اقول لك ان السنسيتيفيتي في سند حديد عز غريبه جدا هاديه ب 12% بس. دي قال لك ان السنسيتيفيتي هنا هاديه، ممكن يبقى سبب ان الماتيريتي قصيره، او ممكن يكون سبب ان الكوبن عالي، بس اتضح ان الكلام ده غلط. اتضح ان السند بتاع حديد عز ده جواه كول اوبشن، والطبيعي زي ما هنشوف كمان شويه ان الكول اوبشن بتهدي لك من السنسيتيفيتي بتاع البامب، بتخلي السنسيتيفيتي اقل، وده هنشوفه ليه. افهم بس الكونسبت ده دلوقتي. معنى ان هو في كول اوبشن فالطبيعي ان السنسيتيفيتي تكون ايه؟ تكون عاليه. بس الموديفايد ديوريشن هو غمى عينه عن موضوع الكول اوبشن ده، وابتدى يقول لك ان السنسيتيفيتي هاديه جوه السند ده لاي سبب غير الكول اوبشن. فاتضح بقى ان الافكتيف ديوريشن قال لك بدل ما نستخدم التشينج في الواي تي ام بتاع سند بعينه زي حديد عز واحتمال يبقى فيه كول اوبشن، تعالى نستخدم التشينج في الواي تي ام بتاع سند اوبشن فري، يعني ولا فيه كول ولا بوت. قال لك طب ايه بقى السند اللي هو الاوبشن فري اللي مفيش كول ولا بوت؟ قال لك ده اللي تشينج في السند او التشينج في البنش مارك. ايه البنش مارك ده؟ الصناعه. يعني اتضح ان بره كل صناعه بيبقى ليها ييل كيرف بتاعها، بس الييل كيرف بتاع الصناعه لازم تكون كل السندات اللي على الييل كيرف تبقى نفس الكريدت ريتنج، ولازم كمان يكونوا اوبشن فري، يعني فيها كول ولا فيها بوت. يبقى انت هنا بدل ما تستخدم اللي تشينج في الواي تي ام بتاع سند حديد عز، لا انت هتروح تستخدم اللي تشينج في الواي تي ام بتاع صناعه الستيل او الحديد جوه مصر. يبقى فكره الموديفايد هي الافكتيف، بس الافكتيف بس بستخدمها للكول وبوت. بس انت لو عندك سند اوبشن فري استخدم له افكتيف او موديفايد. ليه؟ لان هو كده كده اصلا اوبشن فري. طيب هنا بقى بيكلمك، بيقول لك for bond with the embedded option the future cash flow depend not only on the future interest rate but also on the path the interest rate takes over time. يعني ايه؟ يعني ابتدى يقول لك ان انت لو عندك سند، السند ده مش جواه كول والبوت، يعني سند اوبشن فري، فبالتالي الكاش فلو ستريم بتاعه بتقدر انك ترسمه. ليه؟ لان السند عمره ما يحصل له كول باك. بس انت لو عندك سند تاني جواه كول اوبشن، لا، ما هو السند اللي جواه كول اوبشن ده ممكن يجي البوند ايشور في نص عمره هنا ويقوم عامل له كول باك، فبالتالي الكاش فلو اللي باقي له مش هيخش، لان السند كده كده هيحصل له كول باك اصلا. فبالتالي ساعتها هنروح نستخدم حاجه اسمها الافكتيف ديوريشن. ليه؟ لان الكاش فلو ستريم بتاعه مش معروف. فبالتالي لو عندك سند جواه كول او بوت، فانت هتفضل مركز على الانترست ريت، لان الانترست ريت لو قلت في السوق ساعتها هيجي للبوند ايشور الحافز ان يعمل كول باك للسند. هنا هرجع للسلايد نمبر 12، بس هاخد الاول سلايد نمبر 14 اللي هو مش 14. هفوت ده بس كده وهرجع تاني لكل اللي احنا فوتناه ده. هاخد حاجه اسمها الديوريشن بتاع البورتفوليو نفسه، وهرجع الم كل السلايدز اللي احنا فوتناها. فكره الديوريشن بتاعت البورتفوليو اللي احنا عملناها من اول الريدنج دي، اللي احنا حسبنا الماكولاي او الموديفايد او الافكتيف، بس حسبناها لسنجل بوند لسند واحد. طب تخيل انت عندك محفظه، المحفظه دي جواها 3 سندات، سند A وسند B وسند 3 مثلا، ويجي يتضح ان كل سند من ده ليه رقم موديفايد ديوريشن مختلف. يجي البورتفوليو مانجر مدير المحفظه يقول لك على فكره انا مش عاجبني ان كل بوند يبقى ليها رقم ديوريشن مختلف، انا عايز اقيس رقم ديوريشن للبورتفوليو كلها او المحفظه كلها. فيجي يحسب حاجه اسمها البورتفوليو ديوريشن. علشان تحسب البورتفوليو ديوريشن عندك طريقتين، الطريقتين بتحسبها ويتد افريج، بس مره بتحسب ويتد افريج للماكولاي ديوريشن، فالراجل الديلر ده يبقى حاسب ماكولاي ديوريشن لكل بوند،
دي مثلا سنتين و7 شهور، دي 3 سنين و7 شهور، دي 4 سنين و7 شهور. معنى كده هتحقق بريك ايفن في السند الاولاني كمان سنتين و70% من السنه الثالثه، ودي كمان 3 سنين و70% من السنه الثالثه، ودي 4 سنين و70% من السنه الثالثه. بس هو عايز يعرف بقى طب كبورتفوليو كله او كمحفظه كلها امتى احسن وقت اتخلص فيه من البورتفوليو ده؟ يقوم حاسب حاجه اسمها ويتد افريج ماكولاي ديوريشن، فيمسك كل ويت بتاع كل سند جوه المحفظه ويضربها في رقم الماكولاي ديوريشن بتاعتها ويطلع الويتد افريج ماكولاي ديوريشن. ويجي بقى تاني طريقه عشان احسب البورتفوليو ديوريشن بحاجه اسمها البورتفوليو موديفايد ديوريشن. بس البورتفوليو موديفايد ديوريشن ده بيحسبها عن طريق ويتد افريج برضه، بس بدل ما ياخد الويت ويضربه في الماكولاي ياخد الويت ويضربه في الموديفايد. يبقى انت بتحسب يا اما ويتد افريج ماكولاي يا اما ويتد افريج موديفايد. بس العيب اللي جوه الموديفايد ديوريشن ان هو بيفترض ان اليل كيرف عنده بيطلع وبينزل ببارل شيفت. لان انت لو تفتكر كان الاسامبشن بتاعنا في الموديفايد ديوريشن ان الراجل الديلر بياخد الكرنت واي تي ام مره يطلعه مثلا 100 بيزس بوينت ومره ينزله 100 بيزس بوينت. بس اللي بيحصل في الحقيقه ان انت لو عندك بورتفوليو جواه 3 سندات من صناعات مختلفه مستحيل هيطلعوا ينزلوا بنفس التحرك. فساعتها بنستخدم لو حصل تشينج في اليلد جوه المحفظه للسندات بس مش ببارل شيفت، مش بنفس التغير، يعني ما طلعوش ونزلوا بنفس البيزس بوينت الثلاثه، ساعتها بنستخدم حاجه اسمها الكي ريت ديوريشن. يبقى تقدر تقول ان الكي ريت ديوريشن انا بستخدمها لو بحسب البورتفوليو ديوريشن لسندات حصل لهم نون بارل شيفت، يعني طلعوا نزلوا مش بنفس البيزس بوينت. فهرجع بقى لاخد اللي انا فوتته في حاجه اسمها الكي ريت ديوريشن اللي هو المفروض كان في سلايد نمبر المفروض سلايد نمبر 12. فبيقول لك هنا ان الكي ريت ديوريشن بقى هو بنستخدمه للنون بارل شيفت. هديك مثال عملي على الكي ريت ديوريشن هيلخص لك ال اس دي كويس جدا. لو انت مثلا بنك عندك بورتفوليو متكون من تراجري بونز، متكون ماتيوريتي مثلا 5 سنين وال7 سنين وال10 سنين، جت السندات اللي عمرها 5 سنين الواي تي ام بتاعها اتغير مثلا اتغير وات ايفر اتغير بكام؟ بقى فاريبل. والسندات اللي الماتيوريتي بتاعتها 7 سنين و10 سنين الحكومه ما حركتش الواي تي ام على السبعه ولا ال10، بس هي حركتها على ال5 سنين بس. طب تخيل ان ال5 سنين يمثل 80% من قيمه المحفظه، وال7 سنين يمثل 10 وال10 سنين يمثل 10. يبقى على كده ان ال5 سنين هي تعتبر اعلى ويت جوه المحفظه وهي الوحيده اللي اتغيرت. معنى كده هتلاقي السنسيتيفيتي جوه البورتفوليو ايه؟ عاليه. بس لو الحكومه ثبتت سعر الفايده على ال5 سنين وحركتها على السبعه وال10 بس ستيل ال5 سنين هو اعلى ويت جوه البورتفوليو، ساعتها هتلاقي ان السنسيتيفيتي جوه البورتفوليو قليله جدا. ليه؟ لان ال5 سنين هم اعلى ويت بس الواي تي ام بتاعهم ما اتحركش، هو ثابت، فهتلاقي السنسيتيفيتي بتاعتها ايه؟ فيري لو. يبقى الكي ريت ديوريشن ده هو بيشوف مفتاح المحفظه فين. مفتاح المحفظه بتاعك هو في الاعلى ويت. يا ترى اعلى ويت الواي تي ام بتاعه اتغير ولا ما اتغيرش؟ هو ده اللي هيخلي السنسيتيفيتي جوه البورتفوليو عاليه ولا قليله. ودي بستخدمها بس لو حصل تشينج لليل كيرف بس نمبر شيفت، وده الطبيعي على فكره اللي بيحصل. لان انا لو اجيب 3 سندات احطهم جوه المحفظه والثلاث سندات دول جوه صناعه واحده، يبقى ده اصلا ما يبقاش بورتفوليو. يعني فكره البورتفوليو او المحفظه الماليه انك بتعمل دايفرسيفيكيشن او بتعمل حاجه اسمها تنوع. طيب ايه الفاكتورز بقى اللي ممكن تاثر على الانترست ريت ريسك او ممكن تعلي لك السنسيتيفيتي او تقللها لك؟ اول فاكتور عندك الماتيوريتي. تقدر تقول the longer the maturity the greater the sensitivity. ده اللي احنا قلناه في الكونسبت في ريدنجز قبل كده، ان طول ما الماتيوريتي بتاعت البوند طويله قوي طول ما حجم الانسرتينتي عندك هيبقى عالي، فهتلاقي البوند بتعدي على كذا بزنس سايكل. فطول ما الماتيوريتي بتاعت البوند طويله طول ما هتلاقي السنسيتيفيتي عاليه.
تاني فاكتور ممكن يأثر على السنسيتيفيتي بتاع البوند الكوبون ريت، ان انت طول ما بتاخد كوبون ريت قليل طول ما هتلاقي السنسيتيفيتي بتاع البوند كبيره. فانت لو بتاخد كوبون ريت مثلا 10% 10% ولقيت سعر الفايده في الماركت اتحرك مثلا بواحد ب 2%، ساعتها هتحس بسنسيتيفيتي عاليه. بس انت لو بتاخد كوبون ريت مثلا 23% مثلا ولقيت سعر الفايده في الماركت اتحرك 2، مش هتحس بسنسيتيفيتي عاليه قوي. ليه؟ لان انت اوريدي بتاخد كوبون ريت ايه عالي. الانترست ريت ليفل برضه بيتاثر بالواي تي ام، نفس فكره الكوبون. طول ما بتاخد برضه واي تي ام بتاع البوند قليل طول ما هتلاقي السنسيتيفيتي بتاعت البوند عاليه. وكونسبت الواي تي ام هو كونسبت الكوبون، اي برسنتج بتاخدها قليله كسعر فايده لما الماركت بيتحرك بتحس بسنسيتيفيتي كبيره. ده الكونسبت ده اللي انا قلت لك عليه من شويه وقلت لك هتعرف ليه. فاكرين في اول الريدنج خالص ساعه ما قلنا طول ما البوند دي جواها كول او بوت هتلاقي السنسيتيفيتي بتاعت البوند قليله، كنا بنشرحها في جزئيه الافكتيف ديوريشن. ليه؟ لان انت دايما لما تيجي تبص على الكولبل بوند هتلاقي الكولبل بوند فيها حاجه اسمها كول برايس، سعر بيرجع بيه. فلو جيت قلت لك مثلا البوند دي ممكن يحصل لها كول باك في السنه الثالثه على كول برايس مثلا 104، على كول برايس 104، فاجي اقول لك هل يعقل ان انت ممكن تيجي في السنه الثالثه تلاقي حد يشتري منك البوند دي بسعر اعلى من 104؟ تيجي تقول لي لا طبعا. ليه؟ لان انا لو رحت اشتريتها مثلا ب 104 ونص، تاني يوم الصبح ممكن الايشور يكون باك على ال 104، يبقى انا كده خسرت النص. يبقى تقدر تقول طول ما سعر الفايده في الماركت عمال بيزيد طول ما سعر البوند مش قادر يكسر الكول برايس. ليه؟ لان بيحصل هنا حاجه اسمها برايس كومبريشن، ضغطه سعر، ان سعر البوند مش قادر يكسر الكول برايس لان ممكن البوند ايشور يكون باك على ال 104. زي البوند بتاعت اسمها ارب ناشونال بانك. احنا ارب ناشونال بانك دي كان كولبل بوند جواها كول اوبشن، كانت بتكول باك على 105. فعلا فتحنا بلومبرج لقينا ان سعرها في السنه الخامسه مش في السنه الثالثه مش قادر يكسر ال 105 اللي هو الكول برايس. ليه؟ لان هو كده كده هيحصل لها كول باك بالسعر ده، فهو مش قادر ان هو يكسره. لان انا لو اشتريته بسعر اكتر من 105 فبالتالي محدش هيرضى يشتري مني السنه ده. دي فكره البرايس كومبريشن اللي بتحصل للكولبل والبوتبل بوند. طيب في السلايدز دي احنا من شويه كنا بنشرح الويتد ديوريشن او الويتد افريج ديوريشن. هنا فكره الماني ديوريشن هي فكرتها بسيطه جدا، ان هو بيروح يترجم لك البرسنتج ويحولها لك لفلوس. فلو جيت قلت لك مثلا البوند دي الموديفايد ديوريشن بتاعتها مثلا 12%، معنى كده ان كل 1% تغير في الماركت ريت هيسمع في البوند برايس ب 12%. بس انت عايز تترجم ال 12% دي لفلوس، هتقوم ضاربها في حاجه اسمها الفول برايس، هتقوم ضاربها في السعر عشان تترجمها في الاخر لماني او لفلوس. دي فكره الماني ديوريشن. فلو جيت قلت لك مثلا عندي هنا بوند البار فاليو بتاعها مثلا ب 2 مليون والموديفايد ديوريشن بتاعتها 8، معنى كده لكل 1% تغير في الماركت ريت هيسمع في سعر البوند ب 8%، وسعرها ب 101.5% من البار. فعايز يحسب الماني ديوريشن. سيمبلي الماني ديوريشن هي سعر البوند في الموديفايد ديوريشن، بس سعر البوند هنا قايله لك ببرسنتج ب 101% من ال 2 مليون. فانت هتقول 2 مليون في ال 101.5%، فيطلع لك هنا سعر البوند المفروض ب 2 مليون و30. عايز تجيب الماني ديوريشن امسك ال 2 مليون 30 اضربها في 8% يطلع لك الماني ديوريشن ب 16,240 ألف. خلي بالك الرقم ده مش لوجيك قوي وانت هتشوف ان هو مش لوجيك، بس هو لو انت عايز تفهمها اقسم ال 8% دي على 100، لان ال 8 دي هو بياخدها رقم ابسوليوت، بياخدها رقم لوحده، بس انت لو قسمتها على 100 فالرقم ده هيطلع معاك الى حد ما لوجيك، تقريبا هيطلع لك 162,000. يعني ايه 162,400 دولار؟ معنى كده لكل 1% تغير في الماركت ريت
هيسمع في سعر البوند ب 162,000 دولار. دي فكره الماني ديوريشن. تاني طلب بقى هو عايز يحسب الماني ديوريشن، بس عايز يحسب الماني ديوريشن لو البار فاليو بتاع البوند المفروض ب 100 دولار، يعني الكل بوند بس البار فاليو بتاعها ب 100. دي فكره الماني ديوريشن. فمسك هنا برضو ال 101 ونص ضربها في 8 طلعت ب 812. لو انت عايز تفهمها اقسم دي على 100، معنى كده لكل 1% تغير في البوند، البوند اللي البار فاليو بتاعها ب 100 دولار هيتحرك تقريبا ب 81 دولار. سوري، ب 8 دولار و12 سنت. البرايس فاليو بيزس بوينت هي نفس فكره بالظبط، فيري امبورتنت على فكره، دي بتيجي في الاكزام ساعات كتير. البرايس فاليو بيزس بوينت هو بقى عايز يعرف التغير اللي هيحصل كفلوس في سعر البوند لكل تحرك 1 بيزس بوينت. يعني ايه 1 بيزس بوينت؟ يعني 0.01%. هو ده البرايس فاليو بيزس بوينت. فانت نفس الفكره برضو، بيبقى مديك مثلا اكزامبل هنا، بيقول لك لو عندك سند المفروض عمره 20 سنه 6% كوبون، البرايس بتاعه ب 101.39 ومديك البار. بيقول لك احسب لي البرايس فاليو بيزس بوينت. البرايس فاليو بيزس بوينت انك عايز تحسب التشينج في البرايس لما الواي تي ام يتحرك ب1 بيزس بوينت، يعني 0.01%. فانت اول حاجه حسبتها هنا الواي تي ام، فمره هتطلع الواي تي ام ب1 بيزس بوينت فتخليه ب 5.89، بعد كده تحسب برايس، ومره هتنزل الواي تي ام ب1 بيزس بوينت، يعني هتعملها بارل شيفت، نفس فكره الموديفايد ديوريشن. فقال لك البرايس انكريز ماينس البرايس ديكريز وقسمها على 2 عشان يجيب افريج، فطلع المفروض التشينج اللي هيحصل في سعر السند لكل تحرك 1 بيزس بوينت في سعر الفايده في الماركت. وبكده يبقى المفروض خلصنا الريدنج بتاعتنا، او بارت، تقدر تقول بارت 2 من الريدنج. وان شاء الله باذن الله هنبتدي اخر بارت مع بعض، وده هنبتدي بالال او اس اللي بتقول لك فرق ما بين الكونفكستي والديوريشن. بس خلينا نبتدي الكونفكستي ببارت جديد، وده بقى اخر بارت في الريدنج. فخلينا ناخد السلايد دي مع اخر ريدنج المره الجايه ان شاء الله علشان تقدر انك تفهمها اكتر. شكرا. كان معاكم امير الدالي من برنامج سي اف اي بالعربي، سبونسر من سي اف اي سوسايتي.